بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. انا زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات، انا كنت منزله فيديو الخبز الصحي اللي انا كنت عاملاه معاكم بالعيش الاسمر بالدقيق الاسمر والبذور، وقلت لكم ان انا بدات اعمل رجيم. فهعمل معاكم كل اي وصفه صحيه عجبتني وحلوه يعني وجربتها ولقيتها كويسه، هنزلها لكم يعني هعملها معاكم علشان تستفيدوا منها. هقول لكم السعرات بتاعت كل حاجه، كل وجبه بنزلها او كل وصفه هنزلها، بقول لكم في نهايه الفيديو على السعرات بتاعتها، وبقول لكم كل مكون من المكونات اللي انا مدخلاها فيها في سعرات قد ايه، علشان لو حابين تعملوا الوصفه بطريقه تانية برضو تبقوا عارفين سعرات كل حاجه، كل مكون من المكونات اللي معانا. اول حاجه انا معايا مجموعه من الخضروات دي، حابه يعني في نوع انت مش بتحبوه شيليه، اي نوع انت بتحبيه وموجود عندك عايزه تزوديه زوديه، مفيش مشكله. السعرات الحراريه في معظم الخضروات قريبه قوي من بعض، وهي دايما الخضروات سعراتها بتبقى قليله. انا كل الخضروات اللي انا حطاها معاكم النهارده دي من كل نوع 100 جرام، وهتشوفوا معايا ال 100 جرام دول هيطلعوا قد ايه. اول حاجه معايا دول 200 جرام من صدور الفراخ، يعني هتجيبي صدر فرخه اللي هو ربع، يعني ربع الفرخه، وهتقطعيه قطع صغيره. انا عامله 200 جرام، تمام. لو عندك حتتين بانيه، لو عايزه تقللي الكميه، عايزه تزوديها تضعفيها، مفيش مشكله، بس انا عشان الدقه بالظبط هديكي بالجرام عشان هديك السعرات بالظبط. يعني دول 200 جرام على الميزان، 200 جرام صدور فراخ، ومعايا 100 جرام من البطاطس، و100 جرام من الفاصوليا الخضراء، و100 جرام من الكوسه، و100 جرام بسله على جزر، لان انا كنت مفرزه البسله مع الجزر، فمش هعرف افصلهم عن بعض عشان اخد من كل حاجه منهم 100 جرام، فانا خدت 100 جرام بس بسله مع جزر، يعني 50 جرام بسله و50 جرام جزر، تمام. وبصله صغيره، البصله ديت كانت 25 جرام، وكان معايا معلقه صلصه، انا دي عشان الصلصه مفرزاها، لو ما عندكيش صلصه متفرزه ممكن تاخدي 100 جرام من الطماطم او ما يعادل، يعني لو الطماطم صغيره طماطمتين، لو اللي هي متوسطه تبقى مثلا اتنين، تمام. بس كده، دي المكونات بتاعتي. اول حاجه كل 100 جرام من الكوسه في 16 سعر، ال 100 جرام من البسله في 70 سعر، انا واخده 50 جرام بس يعني 35 سعر. ال 100 جرام من الجزر في 40 سعر، انا واخده 20 سعر. ال 100 جرام من الفاصوليا في 30 سعر، آم، انا واخده اللي هو 100 جرام. ال 100 جرام من البطاطس فيهم 100 سعر. ال 100 جرام من الفراخ ب 88 سعر، انا واخده 200 200 جرام. ال 100 جرام من الطماطم فيها 18 سعر. ال 100 جرام من البصل فيه 40 سعر، انا واخده طبعا 25 جرام بس، يعني واخده 10 بس سعر. واللي انا عملتها وحطيتها معاكم دلوقتي دي معلقه صغيره، معلقه الشاي الصغيره سمنه. معلقه السمنه الكبيره فيها 120 سعر، دي سمنه بلدي. العشرة جرام اللي هي المعلقة الكبيرة، معلقة الأكل الكبيرة، 10 جرام، معلش أنا بتلخبط، اللي هي 10 جرام، المعلقة الكبيرة بتاخد 10 جرام فيها 120 سعر. أنا أخدت المعلقة الصغيرة اللي هي بتاعة الشاي، يعني ما يعادل نص المعلقة الكبيرة، تبقى 60 سعر. انا بقول لكم يعني بالترتيب كده ليه؟ علشان يعني تبقوا فاهمين معايا وعارفين انا بحسب ازاي، تمام. اول حاجه عملتها حطيت معلقه السمنه، اول ما السمنه ساحت نزلت عليها بالبصله بعد ما قطعتها طبعا، واديتها تشويحه، وبعد كده على فكره كانت ريحتها حلوه جدا. بعدين نزلت بالصدور الفراخ اللي انا مقطعاها، على فكره ممكن برضو تقطعوا الصدور قطع كبيره براحتكم زي ما انتوا عايزين، او زي ما انا عامله كده صغيره، او حتى لو حابين تفرموها، دي حاجه بترجع لراحتكم زي ما انتوا عايزين، وزي ما انتوا بتتذوقوا الاكل، تمام. اديت للصدور الفراخ تشويحه شويه كده مع البصل، وغيرت لون بتاعها، وبدات ان هي تاخد شويه من السوى. نزلت عليها بالبسله والجزر، لان هما دول اكتر حاجه بتاخد وقت في السوى.
طيب كل الخضار اللي معايا كان متفرز ما عدا طبعا البطاطس قشرتها في يعني وقت ما كنت محتاجاها على طول، قشرتها وقطعتها وحطيتها مع المكونات بتاعتي. يبقى كل الحاجات زي ما انتوا شايفين طالعه من الفريزر على طول على الشغل، على طول على البوتاجاز. سبت البسله مع الجزر مع الفراخ حوالي 10 دقايق، عشان بس تدخل شويه في السوا. ممكن تاخد كمان 12 دقيقه، يعني على حسب ما تمسكي كده حبايه البسله وتحس ان هي هتبدا تدخل في السوا، علشان لما نحط بقيه الخضروات ما تبقاش هي نيه شويه والخضار كله مستوي او هي اتهرت لا، انت شوفي البسله كده اول ما تحس ان هي هتدخل في السوا حطي بقيه الخضار. لان الخضروات اللي باقيه معايا الفاصوليا والبطاطس، الفاصوليا والبطاطس والكوسه ما بتاخدش وقت في السوا وما بتطولش على البوتاجاز. فانا حطيتهم كلهم مع بعض بما فيهم كمان معلقه الصلصه. هو مكعب زي ما انت شايفه بما يعادل معلقه، اللي هي معلقه الاكل بس مليانه. تمام كده. طبعا انا كنت عامله مفرزه معاكم الصلصه اكتر من مره على القناه من غير اي زيوت ولا اي دهون ولا اي حاجه، يعني الصلصه دي مستويه من غير اي ماده دهنيه خالص. تمام. قلبتهم بقى مع بعض كده وسبتهم ياخدوا مع بعض تشويحه، وبعد كده هنزل عليهم بالميه المغليه. لو حابه ان انت تحط عليها عندك شوربه فراخ او شوربه لحمه، بس تكون في التلاجة وشايله من عليها الوش بتاعها، لو هي عليها مثلا الطبقه اللي بتبقى السمينه اللي من فوق دي، او الدهون، طبقه الدهون اللي بتبقى من على الوش، تقدري تحشيها. ما عندكيش خلاص اعملي زي ما انا عملت، هعمل ان شاء الله وهتشوفوا معايا دلوقتي. انا حاطه على العين البوتاجاز التانية الميه عشان تغلي. تمام. مش معنى ان احنا بناكل اكل صحي ان احنا ناكله مسلوق او ان احنا ناكله ملوش طعم. انا حطيت بهارات، كل البهارات اللي بتحبيها حطيها. عايزه تحطي قرفه، عايزه تحطي كمون، وطبعا الكمون والقرفه بيحرقوا جامد وبيعلوا الحرق. حطي قرفه، حطي كمون، حطي حبهان، لو عندك حبهان مطحون حطي رشه. فلفل اسود طبعا بيبقى ممتاز مع الشربات والحاجات دي. عايزه تحطي ورقه لورا مفيش مشكله، يعني اي بهارات حابه ان انت تحطيها. بهارات فراخ انا حطيت كل اللي بقول لكم عليه ده حطيته. اولا فيهم حاجات بتعلي الحرق، ثانيا بيدي طعم ونكهه للاكل. مش عشان انا بعمل دايت يبقى اعمل اكل مسلوق واكل اكل عيانين والكلام ده، انا مش بحب كده. وفي ناس كتير بتوقف الدايت وبتوقف ان هي مش عارفه تخس بسبب ان الاكل بيبقى طعمه مش حلو. وعايزه اقول لكم كمان ان الاكل اللي انا بعمله للدايت لما بكون عايزه اخس، والله الولاد بتاكل منه يعني بيعجبهم. يعني انا حتى لو عامله لهم مكرونه بشاميل، لو عامله لهم حاجات من اللي هم برجر وحاجات من اللي هم بيحبوها، بيسيبوا الاكل بتاعهم او ياكلوا منه حاجات بسيطه ويجوا ياكلوا معايا من اللي انا باكل منه، شوربه الخضار او الحاجه اللي انا عاملاها. وهشارك معاكم فيديوهات كتير ان شاء الله عن الحاجات اللي انا بعملها للدايت، وبياكلوا منها وبتعجبهم جدا. طبعا الملح مش معنى برضو ان احنا بنعمل دايت ان ناكل اكل دلع. لا، ظبطي ملحك على فكرة، ظبطوا الملح بتاعكم في الاكل عادي خالص. لان احنا جسمنا محتاج للاملاح ومحتاج للفيتامينات ومحتاج، لان بنشرب مية كتير جدا. وطبعا بما ان بنشرب مية فالمية دي بتنزل بالصوديوم بتاعنا، بتنزل الصوديوم اللي في الجسم، فاحنا محتاجين نعوض الصوديوم ده ان احنا ناكل ملح. مش معنى ان احنا ناكل ملح ان احنا نجيب برطمان الملح ونقعد هنسف فيه طول النهار، لا طبعا. بس ان احنا نخلي الاكل بتاعنا متوازن، يعني طعمه حلو يتاكل، مش ان احنا نبقى بناكل واحنا قرفانين ان الاكل طعمه دلع. لا، احنا مش عيانين يا جماعه، احنا بنعالج مشكله اللي هي السمنه عندنا. بس مش معنى كده ان احنا نتعقد من الاكل. انا دي كانت بالنسبه لي اهم حاجه، ان اعمل اكل كويس طعمه حلو ومقبول وفي نفس الوقت فيه كل العناصر الغذائيه. تخيلي ان حله واحده بس هتاخدي فيها نشويات وخضروات وبروتينات، انت مش محتاجه معاها اي حاجه. يعني الوجبه بتاعتك في حله واحده كامله متكامله، مش هتحطي معاها اي حاجه. طبعا هي كوجبه غدا ممتازه. عايزه اقول لكم ان سعرات الحله كلها على بعضيها، الوجبه بتاعتنا دي كلها النهارده سعراتها 465 سعر حراري بس. انتوا شايفين الطبق؟ انا جايبه انا حاولت على قد ما اقدر اخلي الطبق قدام الكاميرا قبل ما اغرب فيه تشوفوا قد ايه هو يعني عميق لتحت، علشان
يبان الكمية حلوة جدا. عايزين تزودوا الشوربة اكتر من كده زودوها، عايزين تقللوها ده حاجة ترجع لكم لراحتكم. انا حطيت في مليت الطبقين، والباقي اللي كان باقي في الحلة فضيته في الطبق التاني الصغير الوسط ده. نص طبق. يعني الوصفة بتاعتي طلعت طبقين ونص. انتوا متخيلين؟ يعني لو حد بقى جعان جدا وهياكل كل الوصفة دي على بعضها هتبقى 465 سعر بس. يعني انتوا مش مكملين 500 سعر في وجبة كاملة متكاملة. لكن انا بالنسبة لي باكل طبق واحد بس، يعني هيتبقى كمان طبق ونص، اقل من يعني حوالي 200 سعر. انتوا متخيلين لما تاكلوا طبق وتشبعوا بيه وتبقى وجبة كاملة بروتينات ونشويات وخضروات كل حاجة فيها ب 200 سعر او 200 الوصفة سهلة وبسيطة والمكونات بتاعتها يعني متهيألي ان هي ما فيهاش اي تعقيد. اي حاجة مش موجودة عندك او اي حاجة عايزة تستغني عنها او مش بتحبيها تقدري تلغيها. ممكن تخلي الولاد كمان يشاركوا معاكوا فيها لان هي طعمها حلو وهتبقى مقبولة بالنسبة لهم وهياكلوها هتعجبهم. يا رب الوصفة تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. ولو انتم مش مشتركين في القناة يا ريت تشتركوا وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد من فيديوهاتي. وادعوا لي ان انا اكمل كده وافضل يعني متحمسة لغاية ما اخلص واوصل للي انا عايزاه ان شاء الله لهدفي. ويا رب كلكم تقدروا تحققوا هدفكم وتوصلوا للوزن اللي انتوا عايزينه وللجسم اللي انتوا بتتمنوه. والسلام عليكم.